تعال نشوف الصورة اللي بعد كده. كابتن حسام حسن الصورة ده، الصورة ده عندك الاساطير كلهم حبايبك كلهم. لا لا كابتن حسام ده مفيش زيه خالص. يعني اللعيب اللي ايه اللي تحس ان انت ايه هو في الملعب انت مستمتع ان هو ايه مقاتل بشكل قوي جدا، بيدي لك روح بشكل وبيساعدك في التحرك بتاعه في يعني هو ايه حتى كمان لما في مشاكل من ناحيه دفاعيه في ناس مدافعين يقول لي العب ما تخافش تعال عليا وبتاع لا وهداف بشكل قوي جدا. يعني مثلا من نوعيه لو انا طيب على الطرف ان انا اعمل كروس تلاقي كابتن حسن يعني لاحظت دماغه فيها يعني بيلعب بشكل قوي. لازم اسالك زي ما بسال كل ضيوفي موقف في عصبيه ونرفزه من حسام حسن عليك في الملعب، امتى رقصت ترقيصه كده قال لك يا اخي امتى رحت جبت جون وقال لك كنت جبتها انا؟ يعني ماتش احنا ماتش بتاع بوليفيا احنا كسبنا تعادلنا الماتش ده 2-2 في كاس القارات طبعا 99 انا في جبت جون كان اول جون يعتبر ايه في كاس القارات يعني من المفروض الاحصائيات بتاع الحاجات كل اول جون احنا لعبنا كاس القارات كان اول بطوله اسمها كاس القارات انا اول جون جبته في ايه اول هدف مصري في كاس القارات كان ابو صبري بالظبط يعني ساعتها انا جبت الجون ده لعبت الكره ايه لحازم حازم راح لعبها ليه للكابتن حسام رحت انا بتحرك على طول في وش كابتن حسام على طول دي الجمله بنعملها على طول راح لعبها لي الكابتن حسام رحت على طول دخلت جوه بقى ورحت مرقص الجون راح حاططها جون خلاص انا جاري الكابتن بيقول حسام نطت فوقيه بقى وفرحان بقى جاب جون وكل الناس هتنبسط رحت انا رايح له جاي له بقى يعني بسلم عليه بقى عشان هو عملها لي بشكل قوي كويس قوي يعني وبشكره قال لي كانت تبقى احلى لو كنت عملتها بكعبك وبتاع الحاجات دي كنت انا حاططها بشكل كده يعني بس ايوه صح يعني احلى لو بصيتها لي بصيتها لي مش عايزين يجيبوا جون وخلاص عايزين يجيبوا احلى يعني قلت له بقى هي داخل جون بقى خلاص ابقى بان بقى ان انا جعان دايما اسمع القصه دي من كل اللاعبين لا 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 لو كنت بصيتها لي بيحب الكوره هو بيحب الكوره يجيب جوان جدا يعني في جون جابه برده يعني محمد عمار عمل له جون في بوركينا فاسو على الخط كده راح حطها جون ان هو بيعمل سبرنت بعد الجون كابتن حسام بشكل رهيب جدا صح. واحنا مش قادرين يعني فاهم ازاي مش قادرين نجري يعني احنا معاك يا خلاص احنا معاك روح احتفل لوحدك والله روح احتفل لوحدك